مرحبا بكم في قناه شانيل نورا. هذه اول فيديو غادي نحطها لكم في لاشين ديالي ونتمنى انها تعجبكم. اللي باقي جديد غير نذكركم انني انا جات حسناء وميبه وكنت قدمت معاها واحد كاب كيك. اليوم قلت لكم انا في لاشين ديالي غادي ندير ان بو دو تو. دونك اوجوردي غادي نهضروا على البدايه ديال السيمانه وسورتو الا عندكم مثلا شي بونطالون شي سروال كيجيكم انكم الا لبستوه عاودتو لبستوه غتبانوا بنفس يعني انكم راه نفس ستايل. الوغ انا غنوريكم انكم تقدروا ما تبدلوش لو بونطالون، تبدلوا غير فوق وتبانوا بطريقه مختلفه بالنسبه للناس اللي كيبغيو. بحال مثلا انايا كيعجبني شي سروال، عندي سراول بزاف ولكن واحد السروال كيعجبني ولكن كنبغي نبدل الطريقه ديال اللباس ديالو. انا غنوريكم كيفاش تقدروا تلبسوه على ثلاثه ديال الطرق بشكل مختلف. الوغ كاينه هذه بعدا ديجا تو دابور اللبسه اللي لابسه انا دابا اللي غنقدمها لكم. لو بونطالون الي بونطالون غري وفيه دي ريور بلو بلون و بلو نوار. اوكي كما كتشوفوا لابسه مع دو روج، لابسه واحد او روج في الاحمر نورمال. هذا سميتو بلوس الحلقات بلو روج جوست باش يكون هذاك الشيء اسورتي. داكوغ دايره معاه براسلي نورمال في لاسي روز. علاش لاسي روز دابا ولا لا مود دو 1 اي دو 2 باس بارتو كيتلبس مع كلشي، يعني ما تحيلوش. انا هذا بعدا ما كنحيدش فيه اللبسه اللي لبستها كنلبسها فيه هذا. الوغ بور لاسي روز شريتو ابوبري هكاك بشي 250 درهم 250 درهم. داكوغ كنت شريتو سور ان كاتالوج وكومونديتو جابتو لي واحد السيده. لا باك من بارفوا الا كتعرفوا لا مارك بارفوا ما بقيتش ما نقدرش نقول لكم الثمن لانني ما بقيتش عاقله عليه، لانني كنت مسافره للبرتغال وشريته من البرتغال بارفوا ديال البرتغال اللي كاينه في سميتو في المطار ملي كنت جايه. اوكي لا باغ هذه اون باغ نورمال، هذه تاي باسبارتو كتعجبني بزاف كنلبسها ديما مع كاع الحوايج تقريبا. هذه جاست كافالي كنت شريتها بشي 500 وشي حاجه درهم، 549 درهم الا بقيت عاقله. من الى الوغ الناس رباطين غيعرفوا اكزاكتومون فين. الناس رباطين كيعرفوا ان فيت المغازان اللي كيبيعوا سواتش في مرجان ديال الحريات. دونك شريتها من تما حيت تما اللي كيبيعوا لا مارك جاست كافالي، كيبيعوا اوسي كالفين كلاين. الناس اللي عزيز عليهم كالفين كلاين و جاست كافالي. داكور اي بيان سور لي شوسور باش تعرفوني انا ما كنسى بلاتي نقول لكم لا مارك فين هي بلاتي ستراديس فاركوس. مابقيتش عاقله. دونك سترادي فلو روج. علاش لو روج اسورتي مع الفوق غير باش يجي داكشي اسورتي، فهمتيني؟ بون هذا اون ديبي دو سيمين شي واحد ريلاكس سبتو الحاد نعاس تسالى دار بغى يلبس شي حاجه هذا سميتو يبدا لا سيمين ديالو فرحان اي تو سا. روج اليف روج اوسي باش يخرج مع هذا. اللي ما يزيدش عليه الروج اليف روج يقدر يدير نوتر كولور ولا يدير شي حاجه تري مارك ماشي مشكل. دونك انا غير حيت انا عزيز عليا الالوان الفاقعه دونك كندير الالوان الفاقعه ما علينا. بون هذه غيكون هذه اللبسه تقدروا تلبسوها على هذا الشكل هذا. اوكي تقدروا تلبسوها ثاني سبور اللي ما عزيزش عليه لي طالون تقدروا وعزيز عليكم مود سبور. انا نقدم لكم تقدروا تلبسوا لو تيشيرت هكا ان تيشيرت في الكرونا. دو توت مانيير ملي غنلبسو مازال غنوريكم كيفاش كيجي مع لو ميم بونطالون اون اي بيان داكور و دي شوسور دي بالرين بلات. الوغ هادي باش نقول لكم الثمن ما بقيتش عاقله عليه حتى هو، سمحوا لي بزاف لانني كنت شريتو ماشي بزاف، هادي شريتو 3 سيمين ولكن ما بقيتش عاقله عليه. اوكي داكور. ما بالنسبه لهم فات لي بالغين كنت شريتهم من مروه خلاص الثمن معروف 99 درهم كانت لا برومو شريتهم 99 درهم. داكور هادو بالنسبه اللي بغى يكون اون فيت ان تروك اللي بغى يكون خفيف لان الطالون كيعذب سي فري ولكن اللي بغى يلبسو خفيف هكا. الوغ لي زاكسيسوار اللي غيمشيو معاهم باغ كونطخ حيت حنا غنديرو داكشي اون فيت خفيف ظريف غادي نقدروا نلبسو معاهم. الوغ هذا الجوهر بسداده ديال لارجون يعني ديال النقره. داكور و حتى هو واحد العقيق ديال البراسلي حتى هو فيه هذا سميتو كيجي زوين. مازال من بعد غنوريكم الطريقه ديال اللباس ديالو. اوكي هذا اللي بغى يبدا السيمانه ديالو ديكونتراكتي.
توجور لو ميم بونطالون، حيت هذا هو لو بوت انكم تلبسوا نفس السروال ولكن تبانوا مختلفين، كل مره تبانوا مختلفين. سينون تقدروا تلبسوه على بشكل ثاني. هذا هادي غتقطعيها هادي عاوديها من التحت. خلي داكشي عفوي. ماشي والله لا سون مونتاج، قلت لهم داك النهار سون مونتاج. الوغ قبيله هضرنا على اللبسه اللي بغيتو سبور ما كاينش طالون وتكونوا خفاف ظراف البدايه ديال السيمانه، هذا سميتو. الوغ هذا اللي بريزونطيت لكم تو تالور. قبيله كنت قدمت لكم قلت لكم السروال ما كيتبدلش ولكن الفوق تيشيرت داكور اللي كنا في الكرونا مع لو كولي ديال الجوهر بسداده ديال لارجون، يعني سداده ديال شنو سميتها بالعربيه. هذه اللي قلت لكم ماشي بالضروره تلبسوا الجوهر، غير انا حيت كيعجبني الجوهر. تقدروا تلبسوا سلسله عاديه اي حاجه كانت عندكم، ولكن من الاحسن تكون ديال النقره. الوغ والكوليي و بيان سور لي بالغين اللي قلنا خفاف ظراف اللي ما عندوش مع الطالون. غنوريكم اللبسه بالطالون واللبسه اللي ماشي بالطالون، حيت ماشي كلشي كيبغي الطالون، ماشي كلشي كيعرف كيعجبو الطالون. كاين اللي كيكون عنده مشكل ديال الظهر ما كيلبسش الطالون، دونك هذه بلا طالون يعني عادي خفيفه كلشي هكا كي كتجي تيشيرت. حيت تيشيرت بيان ابيي خص غير واحد يعرف كيفاش يلبسو تيشيرت. راه ماشي تيشيرت تقولوا تيشيرت لا غير ديال الويكاند ديال السبت والحد لا غير ديال الجرا، بالعكس راه الا لبستيه تقدر تلبسو كلاس، يعني يجي تلبسها تري شيك اي بيان ابيي. اوكي الوغ هاكي كي كتجي اللبسه كركس نفس السروال. اوكي غنوريكم اللبسه الثالثه توجور لو ميم بونطالون نفس السروال، ولكن غنلبسوه عاوتاني بطريقه الشكل الاخر اللي هو ثلاثه. سيتادير نركز توجور لو ميم بونطالون غير هو بلي شوسور طالون. اوكي اللي كيعجبوه الطالون، قبيله هضرنا انه اللي ما كيعجبوش الطالون، دابا اللي كيعجبو الطالون ولا كيقدر يصبر على الطالون داكور. ولا شوميز ديال ساتان. انا جبت لكم داكشي اللي زعما بسيط جدا اللي تقدروا اللي متواجد واللي عندي انا اصلا في ماريو كيعجبني بزاف نلبسو دونك داكشي علاش. والحلقات اسورتي مع لا شوميز. الوغ هاد الحلقات غير باش نقول لكم انا شريتهم سور انترنت، كنت شفتهم وما غاليينش 30 درهم، غير باش نقول لكم كانوا عجبوني حيت 30 درهم كانت بروموسيون. 30 درهم شريتهم سور انترنت وجاتني لا ليفريزون داكور. وكما قلت لكم تو تالور هادو لي باسبارتو ديالي اللي هو نعاود هذا براسلي ديال لاسي ولاسي روز كما كنقول لكم راه موجود هو دابا لا مود سي لا توندونس، حيت لاسي روز كيكون اسورتي كيكون بيان حتى هو كيجي زويون و الي اوسي توندونس لا مود دابا لا توندونس هي لاسي روز. اوكي و بيان سور الخاتم ديالي و كامسا. عندكم ثلاثه ديال اللبسات، ما بدلتوش السروال، بدلتو غير الفوق وبدلتو غير لو ستايل، بدلتو سيتادير لي زاكسيسوار والفوق، وخرجتو ثلاثه ديال اللبسات اللي تقدروا مثلا 2 3 4. ها نتوما السروال هو نفس السروال ولكن بيان سور بطريقه مختلفه كيتلبس بطريقه مختلفه. اوكي داكور. غير للاشاره فقط ملاحظه، انا جو سوي كيلكان اللي عزيز عليه يخشي القميجه في السروال داكور. علاش انا طلقتها خليتها هكا مطلوقه؟ الناس اللي ما تيبغيوش يخشيو القميجه في السروال حيت ما تيبغيوش مثلا زعما جو ميكسكوز زعما اسفه جدا، ولكن ما كيبغيش مثلا يبين اللور ولا كيحشم ولا محتشم ولا بزاف ديال الحاجات. ايفيكتيفمون تقدروا تخليوها مطلوقه، كون تقدروا تخشيوها هي بحال كتجي زوينه بحال. غير كاين اللي عزيز عليه يخشي القميجه في السروال، كاين اللي عزيز عليه يخليها مطلوقه داكور. انا دابا وريتها لكم هكا مطلوقه. اوكي كون تقدروا تلبسوها مخشيه في السروال. في واحد الحلقه الجايه غادي نهضروا ان شاء الله على لي ريجيم، لانه الا لاحظتوا انه نيت ديجا في التصاور الحمد لله كاين الكرش ولله الحمد، حيت دابا كانوا العدسات دونك فهمتيني الشطيح والزن ديال البوط ما خلاش لينا دونك. مي سينون دو توت لي مانيير غنديروا ان سويفي، غنهضر لكم على واحد لو ريجيم كو انا راه بديتو ماشي بزاف هادي غيكون اون فات الموضوع ديال الحلقه الجايه. اوكي غنهضر لكم على لو ريجيم وغادي نتوما غادي تتبعوني وغتشوفوا ايفيكتيفمون واش كاين. وكما العاده ما تنساوش الى عجبتكم لا فيديو لايكيو واشتركوا معنا في القناه ديالي. وانا بعدا كنشكر ديجا خصني نشكر الناس
اللي خلاو لي لي كومنت، اللي خلاو لي لي كومونتير، واللي بيان سور حتى هما تابوناو. ونتمنى انني بهاد لا بروميير فيديو ما نكونش زعما نكون خفيفه الظل كما كنقول، وانا يكون عجبتكم الفكره. ما تنساوش عاوتاني بغيتو نديرو جزء ثاني ديال الحوايج. بون هذا النهايه ديال لا فيديو. كنتمنى انها تكون زوينه وتعجبكم، انها تكون زوينه، ما عرفتش علاش نقول انها تكون زوينه. بون فات اونفان بغيف تكون زوينه وتعجبكم. نتمنى انه تعجبكم لا فيديو. يلا خليت لكم الراحه وتصبحوا على خير، حيت هذه درت في الليل غير سامبل انفو، هذه درتها في الليل، داكشي اللي يقول لكم تصبحوا على خير. يلا تصبحوا على خير، باي باي.